السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنشوفوا un rappel de cours على le choix et combinaison des modes de financement de l'exploitation. Je signale de l'exploitation ماشي de l'investissement. Donc l'investissement من بعد نشوفوها. Donc je vais commencer par un rappel de cours, bien sûr un rappel très concis مختصر باش نديرو un exercice. Au début كنت غندير l'exercice ولكن vu que شي حد اللي باقي عنده دي لاكون في الكور دونك درت ان رابيل دو كور. دونك جينيرالمون فوقاش كيكون عندي لو بوزوان دو فينانسمون دو ليكسبلواتاسيون. جينيرالمون لي زونتربريز كيكونوا عندهم دي ديفيكولتي باساجير دو تريزوري، ماشي دائما ولكن كاين دي كا وين لونتربريز كيكون عندها دي ديفيكولتي باساجير يعني دو كيلكو جور. هاد لي ديفيكولتي فوقاش كيكونوا soit ils sont dus يعني الهدف انك تكون عندها مشكل في لا سيزوناليتي، مثلا بحال مثلا لوطيل غير كيخدموا في الصيف او لا في دي سيزون ما كيخدموش. دونك لي سيزون اللي ما كيخدموش فيهم دونك ما كتكونش عندهم اونطري د ليكيديتي، وبارفوا كيكون خصهم يخلصوا الكرا، خصهم يخلصوا مثلا لي سالاريي بيرمانون الى اخره. دون سو كا تيكون عندهم ان بروبليم دو تريزوري. كاين دوزيام كا ملي كيكون عندي ان ديكالاج دو فلو دو سيكل ديكسبلوطاسيون. مثلا لو كليون غيخلصني لو 5، انا خصني نخلص لو فورنيسور لو بروميي. دونك هذيك 4 جور ولا 10 جور ولا 15 جور يعني هذاك الديكالاج اصلا ما عنديش الحق نقول للفورنيسور ما نقدرش نخلصك سينو غتولي عندي اون ايماج ديال موفي بايور. دونك جينيرالمون لونتربريز il doit trouver des moyens de financement. Généralement عندنا deux possibilités, soit que l'entreprise fait appel au crédit bancaire, donc il s'adresse aux banques, ou bien à d'autres organismes ou des crédits non bancaires. Donc nous allons faire un résumé على les crédits bancaires ومن بعد نشوفوا les crédits non bancaires. Commençons par les crédits bancaires. Les crédits bancaires, première catégorie, on dit les crédits de trésorerie. Les crédits de trésorerie, on dit حتى هي فيها بزاف الانواع. كاين النوع الاول سي لا فاسيليتي دو كيس. شنو هو لا فاسيليتي دو كيس؟ تيكون ان اكور فيربال، ما كاين لا كونطرا اكريت، دونك تيكون تاسيت متفقه مع لا بنك ديالي، ما كاين لا اكري لا والو. دونك متفقين فيربالمون يعني غير بالهضره باللي مثلا جات وقع لي مشكل مثلا ديال 2 جور وهذه جاك عند واحد الشيك باش تخلص لو كليون غير خلصو. دونك كتكون اتفاق ضمني ما بين لو بانكي اي لونتربريز. يعني هنا ملي كنقول با دو كونطرا راه هنا اكري، ملي كتكون كونطرا راه لاكور ديجا الكونطرا سي ان اكور، ولكن هنا با دو كونطرا اكري. لانكونفينيون ديال هاد الفاسيليتي دو كيس هو ان لي زاجو سون تري زيلفي، وبما ان ما كاينش واحد لاكور ولا ان كونطرا اكري دونك لو بانكي il peut à tout moment supprimer هاد. مثلا يقدر شي نهار مشى عنده شي فورنيسور يخلصو يقول له ما نقدرش نخلصك، اولا ان سالاري مثلا في فان دو موا يقول له ما نقدرش نخلصك. يعني ما كاينش واحد لو كونطرا اكري اللي دونك كاين غير اكور فيربال انتر لي بارتي. اي troisièmement ou bien troisième inconvénient c'est que كيكون غير pour les petites durées، يعني لي غران دوري ما نقدروش نديرو اون فاسيليتي دو كيس. كاين une deuxième catégorie ديال لي كريدي تريزوري، كاين le découvert autorisé. الفرق ما بين découvert autorisé والفاسيليتي دو كيس هو ان في découvert autorisé ان الكونت يكون هنا راه عاوتاني راه ديكوفير، ولكن هنا ما كاينش واحد الكونطرا اكري غير اكور فيربال. هنا بالعكس كاينه لا سيناتور دون كونفونسيون ما بين لو بانكي والكليون. لو طو تيكون سوفون انفيريور بارابور مع هادي تيكون لو طو انفيريور. هنا بيسكو كاينه كونفونسيون دونك لونتربريز من احسن ليها انها تنيغوسيي هاد لي كونديسيون ديال ديكوفير. مثلا عندها الحق تنيغوسيي لو طو دانتيغي، عندها الحق تنيغوسيي دونك المهم لي كونديسيون كامل ديال هاد ديكوفير اوتوريزي. دونك تقدر دير اون كونكورونس لي بنك، تمشي عند لا بنك تقول لها هذه عطاتني 15% الاخرى والاخرى مثلا وانت عطيتيني ب 16، دونك il peut négocier les conditions. عندنا troisième catégorie, c'est le crédit spot. C'est un crédit à court terme. Il est matérialisé par un billet financier. هو أن لا بنك كتفينونسي لك
ولكن en contrepartie pour matérialiser avec le financement كيكون l'entreprise il souscrit un effet ou bien il souscrit un effet de commerce ou il accepte un effet de commerce. L'auto est relativement avantageux يعني l'auto تكون mieux que les autres types de crédit de trésorerie. Dernier type de crédit de trésorerie qui est le crédit de campagne. Généralement, le crédit de campagne, c'est un crédit garanti par un dépôt de marchandises. Nous savons que les entreprises, généralement, les gens qui ont un magasin qui déposé ديالهم كاين واحد لو ماغازان اللي تيكونوا كاع الناس تيحطوا فيه كاع لي زونتربريز كيحطوا فيه دونك موينهم بيان سور واحد كيخلصوا فاش كيحطوا ديك لي مارشانديز جينيرالمون كتعطيهم واحد الريسيبيسي كيتسمى الفارون. هاد الفارون حتى هو il matérialise هاد الكريدي دو كومبان. دونك الكريدي دو كومبان جينيرالمون il est matérialisé par un varon. الفارون شنو هو واحد الريسيبيسي اللي كيثبت بانك عندك مارشانديز في واحد ديبو. داكوغ دونك récapitulons ان في لي كريدي دو تريزوري شحال عندي من نوع كاينين 4. كاين فاسيليتي دو كاس اكور فيربال découvert autorisé accord plus signature d'une convention. Les crédits spot généralement sont des crédits qui sont matérialisés par un billet financier ou bien un effet de commerce. Et les crédits de campagne généralement sont des crédits garantis par un varon. وقلنا شنو هو الفارون هو واحد ملي كنمشي نحط المارشانديز كيعطيني واحد التوصيل او بيان ريسيبيسي. هذاك التوصيل كنمشي هو اللي كنغارونتي به كريدي. علاش؟ لان داك التوصيل كيثبت بلي انني عندي واحد طون ديال المارشانديز عندي 10000 درهم عندي 20000 درهم الى اخره. دابا سالينا مع البروميير تيب ديال لي كريدي بانكير. دابا غنشوفوا الدوزيام تيب دو كريدي بانكير. Deuxième type de crédit bancaire, c'est la mobilisation des créances commerciales. 3 modalités sont à reconnaître. هذه الموبيليزاسيون دي كريونس شنو هي؟ فيها 3 الانواع. اول نوع هو ليسكونت اللي كنعرفوه اللي مازال غندير لكم عليه اون فيديو يعني du point de vue comptable. Donc qu'est-ce qu'elle fait l'entreprise? Généralement الا رجعتوا لي فيديو انا غنحط لكم لي ليان ديالهم من بعد درت في لي زيفيت كوميرس شرحت الكرياسيون ديال لي فيت كوميرس باقي لي غير لي سكونت. دونك لي سكونت شنو هو داك لي في اللي انا بعت لو كليون وما خلصنيش و اون كونتر بارتي عطاني واحد لي فيت كوميرس سناه لي الا اكسبتي بقى عندي. دونك انا مثلا لا دات ديشيونس ديالي مثلا هي نهار لو 20 مي. انا في لو 1 مي خصوني الفلوس دونك عندي الحق نشد داك لي في اي جو لو نيغوسي. يعني شنو هي نيغوسي؟ سي اسكونتي. وشنو هي اسكونتي؟ هي كنبيع لي في ولما تنبيعو لا بنك. بيان سور لا بنك ما غاديرش لي هاد لوبيراسيون غراتويتمون. اش كدير؟ كتشد هاد لي في كتحسب واحد الحاجه اللي هي كنسميوها حنا لاجيو. دونك كتحيد لي زانتيغي كتحيد لي كوميسيون. من بعد هادشي غنشوفوه اون ديتاي. دوزيام type ديال الموبيليزاسيون دو كريونس هي الكريدي دو موبيليزاسيون دي كريونس كوميرسيال. اش كتعني هادي؟ هو ان لونتربريز il va souscrire واحد البيي اوردر. يعني راني شرحت لكم في الفيديو اللي انا غندير لكم لو لين تحت هذا الفيديو اللي كيهضر على البيي اوردر. دونك كيسكو في لونتربريز il va souscrire هاد لو بي كتعطيه لا بنك. لا بنك اش كدير؟ il va escompter هاد لي في يعني في الوقت في نفس الوقت. شنو اللي كيغارونتي ليا هاد لي في؟ الغارونتي واحد لي كريونس. هاد لي كريونس غتقولي بان هاد لي كريونس هما بحالهم بحال لي سكونت. دونك اون ا اسكونتي ان افي. لا لي كريونس هنا نو سون با اوبليغاتوارمون ماتيرياليزي بار دي زيفي دو كوميرس. يقدروا يكونوا غير دي كريونس اوردينير. دونك فهمتوا شنو الفرق بين هنا وهنا؟ في لي سكونت ضروري كنبيع ان افي دو كوميرس. في الكريدي دو موبيليزاسيون دو كريونس لا، انني جو سوسكري واحد لو بيي ا اوردر. هاد البيي اوردر كنسنيه وكنيغوسيه يعني كنبيعو في نفس الوقت. ولكن الي غارونتي باج الي غارونتي بار دي كريونس كليون. هاد لي كريونس كليون ماشي ضروري يكونوا ماتيرياليزي بار ان افي دو كوميرس. troisième type c'est la cession de créances professionnelles. هاد لا cession de créances professionnelles قريبه للموبيليزاسيون الكريدي دو موبيليزاسيون دو كريانس. مي ما كاينش كرياسيون، ما كاينش كاع هنا افي دو كوميرس. ما كاين لا كرياسيون
ما كاين اسكونت. الكرياسيون كاين هنا وليسكونت كاين هنا، كاين هنايا. دونك هنايا في هاد الثالثه مختلفه عليهم، ما كاينش كرياسيون بحال البي يعني الموبيليزاسيون دو كريونس، وما كاينش اسكونت بحال ليسكونت. دونك لومبرانتور اللي هو لونتربريز غتستافد من لوتوريزاسيون دو ديكوفير، ولكن هاد لوتوريزاسيون الي غارونتي بار كوا؟ الي غارونتي بار لي كريونس سي دي. داكوغ. جينيرالمون هاد لي كريونس كيتسجلوا في واحد الدوكيمون كيتسمى ان بوردورو. غنشوفوا بلي كاين حتى ان بوردوري ديسكونت. داكوغ. دونك سالينا مع لي كريدي بانكير. دونك في الريكابيتولاسيون في لي كريدي بانكير كاين جوج الانواع. كاين النوع الاول اللي هو شنو هو؟ سي لي كريدي تريزوري، والنوع الثاني هو الموبيليزاسيون دو كريونس. شفنا في الكريدي تريزوري كاين 4، في الموبيليزاسيون دو كريونس كاين 4 تيب. دابا غنشوفوا لي كريدي نون بانكير. علاش سميناهم كريدي نون بانكير؟ لاننا ما كنلتاجوش لا بانك. دونك لما كنلتاجو جينيرالمون كريدي انتر انتربريز. شنو هما كريدي انتر انتربريز؟ لو كليون اللي كيشري من عند لو فورنيسور يقولوا غنخلصك منا شهرين، او الفورنيسور كيسمح لي ما يخلصوا منا شهرين. دونك هادو سون دي كريدي انتر انتربريز. جينيرالمون هاد لي كريدي تيكون عندهم واحد يجينير واحد البيزوان فوندمون ديكسبلوطاسيون. هذا غنشوفوه دوطرو فيديو. هاد لو مود دو فينانسمون il est relativement risqué et coûteux. Donc تيكون coûteux et nécessite la mise en place d'une bonne gestion post client. دائما تنقول باللي parfois تتكون دي زونتربريز اللي كيكونوا كيحققوا دي بينيفيس، دائما كيحققوا بينيفيس، ولكن il dépose le bilan. علاش؟ لان كاين فرق ان لونتربريز تبيع مارشانديز وفرق انها تدخل ليكيديتي. لان بارفوا كتكون في سيساسيون دو بايمون واخا راها بايعه. علاش؟ لان كتبيع ا كريدي. لان الا كثرت تبيع ا كريدي صافي واخا كتبيع راه ما عندهاش ليكيديتي، دونك تقدر تكون عندها بروبليم ديال مع لي فورنيسور ديالها، مع لي سالاريي، مع لامبو، مع ليطا الى اخره. دونك جينيرالمون لونتربريز دوا جيري هاد لي كريدي انتر انتربريز. dernière solution في لي كريدي نون بانكير كاين لا فاكتوراج. شنو هو لا فاكتوراج؟ هو واحد لوبيراسيون بحيث اننا اش كنديروا اون ترانسفير سوا لي كريونس ديالنا كاملين او لا اون بارتي على حسب الفلوس اللي خاصينا لمن واحد الشخص اللي هو لو فاكتور. سي اون انتربريز دا فاكتوراج. الدور ديالها شنو هي؟ بحال كتكلف بلي كريونس كتشريهم بيان سور، بما انك كتشري لي كريونس كتعطينا ديك لا ليكيديتي باش نقدروا نفينونسيو لو سيكل دو ديكسبلوطاسيون. دونك هاد الغابيل هذا علاش درتو، اولا هاد لو شوا اي كومبينيزون دو مود دو فينانسمون علاش كنحتاجو ان لونتربريز ملي كيكون عندها اون انسيفيزونس دو ليكيديتي خصوها الفلوس. دونك شنو المشكل اللي كيوقع؟ هو خصني ندير واحد لاربيتراج. واش حيت كندوخو واش غنمشي للكريدي بانكير ولا كريدي انتر بانكير؟ الا درت كريدي بانكير واش غندير السوليسيون الاولى ولا السوليسيون الثانيه ولا الثالثه ولا الرابعه ولا ندير الاولى والثانيه؟ دونك هنا تيكون عندي دي كومبينيزون. سوا نقدر بعض المرات ندير كريدي بانكير اي كريدي نون بانكير، نقدر نكومبينيهم بجوج. دونك حنا باش نفهموا ان كا براتيك عندنا ان اكزرسيس. ليكزرسيس هو شنو؟ لونتربريز اطلس prévoit une insuffisance de trésorerie. الناس اللي داروا لا جيستيون دو لا تريزوري او بيان بيدجي دو تريزوري كيعرفوا بان لونتربريز اوبارافون تقدر تعرف شحال غيكون عندها لانسوفيزونس ولا ليكسيدون دو تريزوري. دونك هاد لونتربريز اطلس تبين لها بلي غيكون عندها واحد اون انسوفيزونس، عندها واحد لا تريزوري نيجاتيف مناش من ال 14 جوان حتى لو 30 باردون لو 14 جوان وي حتى لو 30 جوان انكلو، يعني داخل لو جور ديال 14 داخل ولو جور ديال لو 30 تا هو داخل غيخصوها الفلوس. دونك ال هيزيت انتر دو فينانسمون بوسيبل. دونك عندها دو فينانسمون بوسيبل. وما ننساوش حنا كنهضروا دابا ملي كنعاود كنهضروا على الفينانسمون ديال ليكسبلوطاسيون. الفينانسمون الاول عندها غدير ان ديكوفير اوتو دو 9%، كوميسيون دو بلي فور ديكوفير اوتو دو 0,05% par mois de découvert. اش كتعني هاد الكوميسيون دو بلي فور ديكوفير؟ دونك لونتربريز الا دارت بزاف ديال لي ديكوفير
كنحسبوا على اكبر ديكوفير. مثلا عندي 10000 12000 15000، اكبر ديكوفير هو 15000، دونك غتحسب على هاد لو ديكوفير. عندها دوزيام بوسيبيليتي هو انها دير لا نيغوسياسيون، غتبيع ان ايفي دو كوميرس فوقاش لو 15 6 اوتو دو 6 6% ابليكاسيون دو 2 جور دو بانك. الناس اللي داروا لا جيستيون فينانسيير عارفين اش كتعني، ولا في البراتيك ديال لي سكوت كيعرفوا اش كتعني هاد 2 جور دو بانك. كتعني انني ملي كنحسب لا ديوري كنزيد عليها 2 جور دو بانك. لا بانك كتقول لك زيد لي يومين. علاش؟ لان كل ما كبرت المده كل ما لي سكونت بيان سور كيتزاد. Dans son portefeuille, l'entreprise détient les effets suivants. Donc حنا خصنا نعرفوا هاد لونتربريز شحال عندها ديال لي زيفي. ما نساوش راه عندها انسوفيزونس ديالاش ديال 15000 درهم. عندها البروميي ايفي الفالور نومينال ديالو 12000، l'échéance ديالو 30 juin. Deuxième effet, valeur nominale 15500, échéance le 10 juillet. الحاجه اللي كنعرفوا عاوتاني في لي سكونت هو اننا دائما نتفاداو دوك لي زيفي اللي القيمه ديالهم صغيره والديري ديالهم المده ديالهم قصيره. علاش؟ لانه كيتحملوا بزاف الشروط اللي كتكون ديال لا بنك اللي كتكون جينيرالمون مجحفه في حق لونتربريز. زيد على ذلك ان 12000 ما غتقدرش تغطي ليا 15000. دونك اللي ممكن عاود ندير كاينه بوسيبيليتي نبيع هذا الا درت نيغوسياسيون ديال هذا ما كافياش، دونك خصني نزيد معاه شي حاجه. دونك هذه سي بوسيبيليتي. البوسيبيليتي الثانيه هو نبيع هذا ونشوف واش غيقدر لا حيت لي كوميسيون حيت لي سكونت يقدر يخلص لي هاد 15000. داكوغ بيان. لا دات دو فالور دو بوردو دو ريميز لونكيسمون هي جي بلس 3. بحال مثلا درنا الغوميز اليوم الدات دو فالور ديالها غنزيدو عليها 3 ايام. بحال مثلا لو كان 5 3 غتكون حتى لو 8. سيل دو بوردو دو ريميز على سكونت كتكون جي يعني لو جور ميم. دونك هنا ما كاينش مشكل. دونك السؤال quelle solution faut-il retenir afin de minimiser le coût de financement. دائما l'entreprise الهدف ديالها في هذا لو شوا اي كومبينيزون مود فينانسمون هي دائما دير لو مود دو فينانسمون اللي غيتقام لها الارخص، يعني خصو يكون فيه لو موندر كو. دونك حنا غنختاروا نديروا l'arbitrage entre escompte et découvert. نديروا لي سكونت بوحدو، نديروا ديكوفير بوحدو، ونقدروا نديروا اون كومبينيزون بيناتهم. دونك غيكون عندي ان شاء الله شحال من سوليوشن؟ 3 سوليوشن. دونك بروميير سوليوشن فينانسمون بار ديكوفير اكسكلوزيفمون، غندير غير ديكوفير بوحدو. ثانيه فينانسمون بار اسكونت اكسكلوزيفمون، يعني غندير غير لي سكونت بوحدو. ثالثه غندير اون سوليوشن ميكست، يعني اسكونتي ان افي واللي بقى خاصني غنزيد ان ديكوفير. غنشوف هذه بشحال غتقام لي، نشوف هذه بشحال غتقام لي، لو كو ديال البروميير، لو كو ديال لا دوزيام اي لو كو دو لا تروازيام. انا غنختار بيان سور باش غادي نختار اللي غيكون لو موان درو كو، يعني السوليوشن اللي فيها اقل تكلفه. نبداو بالسوليوشن الاولى بار ديكوفير اكسكلوزيفمون. اول حاجه كنبداو بها في الديكوفير هو نحسبوا المده ديال الديكوفير اللي غتكون عندي من لو 15 6 حتى لو 36 soit 15 moins pardon soit 30 moins 15 plus 1 غتعطيني 16 يوم. الا جينا نحسبوها بواحد الطريقه واحده اخرى غنشدو 30 نقصوا منها لو 14 غتعطيني 16 جور. دونك الشارج دانتيغي ملي كنقول ديكوفير صافي انا تسلفت راني بحال تسلفت من عند لا بنك. دونك غنشد لا فالور ديال ديكوفير لان هي لانسوفيزونس. عندي انسوفيزونس ديال شحال؟ ديال 15000. دونك 15000 نضربها في لوطو اللي عاطينو ليا هو 9% في لا ديوري 16 sur 360 غتعطيني 60 درهم. هذا لو كو ديال بلو فور ديكوفير قلنا هي 0.05%، هي عطاتني 750. دونك لو كو توتال ديال لو ديكوفير لقينا عقلوا على هذه هي 67,50. vous la marquez, d'accord, vous prenez note. Deuxième solution, financement par escompte exclusivement. هنا غنديرو غير l'escompte, d'accord.
La solution consiste à escompter. Donc, on va escompter quel effet? Bien sûr, la درنا بوحدو الاول ما نقدروش نديرو بوحدو علاش؟ لان 12000 ما كافياش. Donc, on va escompter اللي فيه 15500. Donc, on va l'escompter le 15/6 puisque la date de valeur de bordereau est G, soit le jour même. Donc, كتولي عندي باش نحسب le nombre de jours اش كندير؟ Donc, juin كندير 30 moins 15 تعطيني 15 jours. Juillet فيه 10 plus les 2 jours de banque, ça va donner combien? 26 jours, 27 pardon, 27 jours. باش نحسب لو كو ديال لي في جينيرالمون هذا اش كيتسمى ليسكونت. ليسكونت سي 15000 فوا 7,6% fois la durée sur 360, ça تعطيني 88%,35%. Donc le net, c'est la valeur nette, il y a la valeur nominale moins bien sûr la valeur nominale moins pardonnez-moi, c'est la valeur nominale moins l'escompte. Le net de la négociation, اللي هو هذا 15400. دونك حنا مني حيدنا شدينا الفالور نومينال وحيدنا منها ليسكونت بقات لي 15411.65. دونك كافيه باش تفينونسي ليا هاد لو بوزوان ديال 15000. دونك ما عنديش مشكل. داكوغ تري بيان. هنا كاين واحد ان بتي بروبليم سي فو بلي. هنا راه 15500 سي 15500 fois 7,6% fois 27 sur 360. C'est le coût de l'effet. Donc, هنا خصني ندير الفالور نومينال. اسمحوا لي هنا vous la rectifier. C'est 15500. Bien. Solution 3. اشنو غادي ندير؟ غادي ندير une solution mixte. Solution mixte اش كتقول؟ هو انني je vais escompter le premier effet. لا عقلتوا le premier effet فيه 12000 درهم. غيبقى خاصني حيت 12000 درهم ما غناخدهاش كامله، راه غتزيد تنقص ليا منها ليسكونت. دونك ديك لا ديفيرونس باش غادي غنخلصها بان ديكوفير. دونك لو كو د ليفي يعني ليسكونت بنفس الطريقه اللي حسبنا قبيله عطاني 43,07. لو نيت دو ليسكونت يعني الفالور نومينال موا ليسكونت عطاتني 11956. دونك هذا هو اللي غتعطيني لا بانك. انا شحال خاصني 15000. دونك غنشد 15000 نحيد منها هذه غتعطيني شحال باقي خاصني 3043,07. هاد 3043,07 غنحسب لها لاجو ديالها الشارج دانتيري ديالها حيت الا تسلفتها غنخلص عليها لو طو ديال 9% بوندون 16 جور. 16 جور منين؟ من لو 30 باردون من لو 14 حتى لو 30. دونك لانتيري غنخلص 12,17 plus les commissions le plus fort du couvert 0,05% هي 1,52. Donc إلا شدينا ليسكونت زائد les charges d'intérêt plus les commissions du plus fort du couvert يولي عندي le coût total ديال du couvert هو 56,67. Très bien. Donc درنا 3 solutions. السوليسيون الاولى avec découvert بوحدو. الثانيه ما سمحوا لي بقيت عاقله. المهم وحده فيها ليسكونت بوحدو، الثانيه فيها ديكوفير بوحدو، الثالثه فيها ليسكونت بلس ديكوفير هي هذه ميكست. دونك حنا باش نقارنوا بيناتهم غنديروا ان ريكابيتولاسيون ان طابلو ريكابيتولاتيف. دونك الاولى كانت باغ ديكوفير اكسكلوزيفمون. شحال لقينا لو كو ديال لوبيراسيون سي 67,50. Deuxième solution, c'est financement exclusivement par escompte. Le coût d'IALA, 88,35 dirhams. Troisième solution, c'est la solution mixte. 56,67. À votre avis, qu'est-ce qu'on va choisir? La finance, on va choisir celle qui correspond au moindre coût. Donc le moindre coût, un adresse en vert, c'est la solution mixte et la moins onéreuse. Donc on va répondre. On a répondu à la question. La question كانت شكون la solution اللي احسن pour l'entreprise. Donc la solution mixte هي la meilleure solution علاش elle est moins onéreuse, elle est moins coûteuse pour l'entreprise. Donc merci pour votre attention et Inch'Allah نتلاقاو في une autre vidéo et n'oubliez pas de mettre j'aime et de s'abonner à la chaîne.